السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في نادي العلوم. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض الدرس الثالث من المفهوم الثاني اللي هو بعنوان الوقود. لو ما كنتش اتفرجت على بقية محاضرات الشرح هتلاقيهم موجودين على القناة. وبفكرك إن احنا بننزل حل التقييمات الأسبوعية بنحل فيها كل حاجة: الأداء الصفي، الأداء المنزلي اللي هو الواجب، وكمان التقييم الأسبوعي اللي بيبقى شامل 3 اختبارات. فلو ناقصك أي حاجة من اللي فات ارجع واتفرج عليها. خلينا بقى مركزين في درس النهاردة. نشاط 6 اللي هو بعنوان تكوين الوقود الحفري. تعالى كده نشوف هو بيقولك ايه. هو بيقولك تعلمنا في الأنشطة السابقة اللي هو الدروس اللي فاتت إن الوقود الحفري تكون من تحلل بقايا النباتات والحيوانات التي ماتت ودفنت منذ ملايين السنين، تعرضت لضغط وحرارة. أفكرك، قلتلك المرة اللي فاتت ازاي تعرف ان الحفري تعرفه ازاي. افتكر ان حفري جاية من كلمة حفر، يعني حاجة عشان اوصل لها لازم احفر. فتفتكر ان الوقود الحفري اللي انا محتاج احفر له عشان احصل عليه ده، اكيد انا هحفر على ايه؟ هحفر على كائنات حية ماتت واتحللت تحت مين؟ تحت الارض، ودفنت تحت الارض من ملايين السنين. وطبعا انت عارف ان سطح الارض تحت في باطن الارض في ضغط ودرجة حرارة شديدة جدا. تمام يا شباب؟ طيب، هو هنا نشاط يعني بيراجع معاك، بيقولك رتب الخطوات التالية لتكوين الوقود الحفري. طبعا بعد ما تقراهم هتكون الإجابة الصحيحة هي إن أول حاجة إن الكائنات الحية عاشت منذ ملايين السنين ماتت. الكائنات دي ماتت. بعد كده بدأت إنها يحصل لها إيه؟ إنها تدفن تحت الأرض أو تحت الصخور أو تحت رواسب الأرض. ولما تبقى موجودة تحت هتتعرض لضغط وحرارة كبيرة، وبالتالي تتحول من كائنات حية متحللة إلى فحم ونفط وغاز طبيعي، أو تحت مسمى الوقود الحفري. طيب، صل كل عبارة من الآتية بالصورة المناسبة. تعال نشوف. مصدر طاقة يجب الحفاظ عليه من التلوث، مين هو؟ أكيد المية، يبقى هكتب هنا جيم. زيادة استهلاك وتؤدي إلى إزالة الغابات. إزالة الغابات يبقى أنا هنا بتكلم على إن أنا بشيل أشجار أو بقطع أشجار، يبقى أكيد بتكلم على خشب الأشجار، يبقى أنا أكيد بتكلم على الشكل رقم ألف. يتكون من تحلل بقايا النباتات الجافة. ده قلنا مين؟ الفحم اهو، يبقى دال. يتكون من تحلل بقايا الحيوانات البحرية القديمة، يبقى احنا بنتكلم على مين؟ على النفط اللي هو ب. كل ده كان مراجعة يعني ما قلناش هنا حاجة جديدة. هنا بقى هنخش في الكلام الجديد. نشاط 7 بيقولك الحياة بدون كهرباء. تعال نشوف. يتم توليد الكهرباء في معظم محطات الطاقة باستخدام المصادر غير المتجددة. يبقى يا ولاد غالبا احنا لما بنيجي بنستخدم مصادر الطاقة عشان ننتج كهرباء، بنستخدم مصادر طاقة متجددة ولا غير متجددة؟ لا، المعظم اللي غالبا بنستخدم غير متجدد. تمام. لكن نادرا جدا او قليل جدا، استخدام محدود جدا لما بنيجي نستخدم الطاقة المتجددة. تمام. بدأ الاهتمام زي ما قلت لك اهو بتوليد الكهرباء باستخدام المصادر المتجددة مثل الرياح والماء. تمام. بس ده ايه؟ مش الاعتماد الاساسي. احنا معتمدين بشكل اساسي على مين؟ على مصادر الطاقة الغير متجددة. تعد الطاقة الكهربائية مصدرا هاما في حياتنا اليومية، حيث يصعب في العصر الحالي العيش بدون كهرباء لأن معظم الأجهزة تعمل بالكهرباء. تخيلوا كده يا أولاد، لو أنت قاعد في البيت ومفيش كهرباء، لا هتعرف تشغل التليفون بتاعك، مش هتعرف تفتح التابلت بتاعك، مش هتعرف تفتح التلفزيون، مش هتعرف تشغل اللمبة عشان تنور الأوضة أو الصالة، مش هتعرف تستخدم التلاجة، مش هتعرف تستخدم التكييف. احنا تقريبا كل حياتنا عبارة عن أجهزة كهربية. لو مفيش كهرباء الأجهزة دي مش هنعرف نشغلها. عشان كده الكهرباء مهمة جدا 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 جدا، ولازم ان احنا نكون راشدين في استخدامها ونكون نحافظ عليها. ما ينفعش مثلا يا ولاد ان انا اكون قاعد في الاوضه وبعد ما امشي منها امشي واسيب النور منور. لا، لازم ان انا اقفل ورايا النور عشان احافظ على الكهرباء، عشان ما ضيعش استهلاك الكهرباء فين؟ على الفاضي. تمام يا ولاد؟ هنا بيوريك اهميه الكهرباء في حياتنا اليوميه. قالك هنا ايه؟
قالك ان انت اقفل اي حاجة بتشتغل بالكهرباء في البيت، يعني اقفل اللمبة او المصباح الكهربي، اقفل اللابتوب، الموبايل، التلاجة، كل حاجة. هتلاقي انك مش شايف اي حاجة بسبب الدنيا ضلمة. فهتفكر ان انت ممكن تستخدم الشموع او المصابيح الكيروسين عشان تنور. هتكتشف ان الادوات دي هتيجي وقت وتخلص. يعني الشمعة دي سيبها تشتغل كده فترة طويلة، هتلاقي انها بتقصر لحد ما تخلص. يبقى هي مش هينفع ان انت تعتمد عليها بشكل مستمر. عشان كده الاستنتاج ايه؟ ان الكهرباء مهمة جدا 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 في حياتنا اليومية. فهنا بقى بيقولك طب انا عرفت ان الكهرباء دي مهمة، ازاي احافظ عليها؟ ازاي استهلكها بشكل رشيد او بشكل حكيم او بشكل صح؟ اعمل ايه؟ اهو، اطفاء المصابيح عند الخروج من الغرفة. انت خلاص طلعت من الغرفة، ما بقتش هتستخدمها، الأوضة بتاعتك، المطبخ، اي مكان، تقفل النور وراك. فصل الأجهزة أو فصل الكهرباء عن الأجهزة بعد استخدام. خلاص أنت مثلا بتستخدم مثلا مجفف الشعر، حلو، وخلاص أنت خلصت. تعمل ايه؟ تشيل الفيشة، تبطل استخدام الكهرباء. انت بتشحن التليفون بتاعك، خلاص شحن 100% وزي الفل، شيل الشاحن من الكهرباء، وهكذا. يبقى احنا يا ولاد لازم ان احنا نحافظ على الكهرباء. طيب، وتخصيص أوقات منتظمة لا تستخدم فيها الكهرباء. دي الطرق عشان نقلل استخدامنا للكهرباء. نشاط 8 بيقول لك ايه؟ استخدام الوقود الحفري في توليد الكهرباء. تعال نشوف ده بيحصل ازاي. يعتبر البنزين هو الوقود السائل المفضل لتزويد السيارات بالطاقة لتتحرك، وتستخدم الكهرباء لإمداد المنازل بالطاقة الكهربية اللازمة لإضاءة وتشغيل الأجهزة. دي معلومة قديمة احنا عارفينها، ان العربية عشان تشتغل محتاجة وقود سائل اسمه البنزين، دي انا عارفينها. والكهرباء بنستخدمها في البيوت والمنازل عشان نمدها بالطاقة عشان نشغل الأجهزة المختلفة. مفيش أي حاجة صعبة. طيب، كيفية توليد بقى الكهرباء في محطات الطاقة. الكهرباء اللي بتجيلنا البيت دي بتتعمل ازاي؟ بتيجي ازاي؟ تعال نشوف. يتم توليد الكهرباء في محطات الطاقة عن طريق حرق الوقود الحفري. بس اقف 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 اقف، ركز معايا. احنا دلوقتي عايزين نعمل كهرباء، عايزين ننتج كهرباء. طيب، فبنروح لمكان كبير كده اسمه محطة توليد الكهرباء. من اسمها، هي محطة، مكان بنولد بنكون بنصنع فيه الكهرباء. جميل. المحطة دي عشان تحول الكهرباء بتعمل ايه؟ تنتج الكهرباء بتعمل ايه؟ بتستخدم الوقود الحفري. يبقى في محطة توليد الكهرباء بيجيبوا الوقود الحفري ويعملوا فيه إيه؟ يحرقوه. فده بيعمل ايه؟ بيصنع الكهرباء. تمام. زي النفط والفحم والغاز الطبيعي. الوقود الحفري زي ما اتفقنا النفط وفحم وغاز طبيعي، بيجيبوا الحاجات دي يحرقوها فيطلعوا منها الكهرباء. تعال نشوف تفاصيل ده ازاي. لما الوقود ده بيحترق بينتج طاقة حرارية. الطاقة الحرارية دي بنسخن بيها المية عشان يتكون البخار. ما انت عارف المية لو جينا سخناها بتلاقي طالع منها ايه؟ البخار. هو ده بخار المية. البخار ده بيطلع لفوق، يطلع فوق، يرتفع، ويتم توجيهه داخل أنابيب لتحريك التوربينات. يبقى بعد ما بنبخر المية دي بتطلع وتشغل حاجة اسمها التوربينات. التوربينات دي بتولد طاقة حركية، يبقى تستخدم طاقة الحركة للتوربينات في تشغيل المولدات التي تحول طاقة الحركة إلى طاقة كهربية. يبقى احنا بعد البخار ده بيتحرك، يروح يحرك التوربينات فينتج عندي طاقة حركة. طاقة الحركة دي المولد يحولها من طاقة حركة إلى طاقة كهربية. الكهرباء دي تمشي عبر الأسلاك عشان توصل لكل الأماكن، توصل للمنازل، البيت بتاعنا، الشركات والمصانع. تمام. أهو تعالى كده نبص. يبقى أنا عندي هنا طاقة كيميائية اللي هي الوقود. تمام. عمل لها حرق، حرقتها، طلعت لي حرارة، طاقة حرارية. الطاقة الحرارية دي بنعمل ايه؟ الطاقة الحرارية دي بتنتج بخار المية. فالبخار ده بيحرك التوربينات اللي هو عبارة عن طاقة حركة. وبعد كده اللي هو المولد بيحول طاقة الحركة لمين؟ إلى طاقة كهربية تروح للبيت والمصنع والشركات. كده يا أولاد نكون خلصنا الدرس التالت. تعالوا نحل مع بعض شوية أسئلة وتدريبات. صح وغلط. السؤال الأول بيقولك ترشيد استهلاك الكهرباء يؤدي إلى توفير الوقود الحفري. يعني لو أنا
قللت استهلاكي للكهرباء، ده هيوفر في الوقود الحفري، أكيد صح. الطاقة الكهرومائية من مصادر الطاقة النظيفة، أيوة صح. اللي هو مين مقصود بمين الكهرومائية؟ اللي هو الماء والهواء. دي مصادر طاقة نظيفة. طيب، الكهرباء ذات أهمية كبيرة في حياتنا، صح. تنتقل الطاقة نقط عبر الأسلاك المنازل. هي الكهرباء بتمشي في إيه؟ بتمشي عبر الأسلاك. طيب، هي مين الطاقة الكهربائية؟ طيب، معظم محطات الطاقة المنتجة للكهرباء تعمل باستخدام مين؟ قلتلك معظم، احنا حاليا معظم إنتاجنا للكهرباء بنستخدم الوقود الحفري. ده قليل أوي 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 اللي يستخدم الرياح. عند حرق الوقود تنتج طاقة حرارية. اتفقنا، هتحرق وقود تنتج حرارة، هتنتج طاقة حرارية. تستخدم طاقة نقط التوربينات في تشغيل المولدات لتوليد الحركة. طاقة مين؟ الحركة. طيب، هنا بقى بيقولك ايه؟ رتب المراحل التالية للحصول على الكهرباء المستخدمة في المنازل. طيب، أول حاجة اتفقنا إن احنا بنحرق الفحم والغاز الطبيعي. بعد ما بنحرقه بينتج ايه؟ بينتج طاقة حرارية. الطاقة الحرارية دي بتسخن المية، بيبقى فيه بخار بيمشي فيه أنابيب. البخار ده بيحرك التوربينات، يبقى ده 3. تمام. طيب، بعد كده التوربينات لما تتحرك تولد الكهرباء، اللي هي تستخدم الطاقة الحركية للتوربينات في تشغيل المولد اللي بيحول الطاقة الحركية لطاقة كهربية. وبعد كده بيبقى عندي كهرباء أعمل فيها ايه؟ بنقلها عبر الأسلاك عشان أوصلها للمنازل والمصانع والشركات. تمام يا ولاد، كده نكون حلينا نبذة بسيطة كده من أسئلة الدرس الثالث. الباقي طبعا واجب عليك. أفكرك ما تنساش إن إحنا بننزل حل التقييم، روح شوفه عشان تعرف الإجابات الصح وتحله، عشان تكون متابع أول بأول، ما تراكمش أكتر من كده. أتمنى إن كل حاجة تكون واضحة. انتظروا إن شاء الله محاضرة شرح الدرس الرابع والخامس، وبإذن الله هنكمل برضو حل التقييمات للأسبوع الثالث والأسبوع الرابع. كان معاكم محمد من نادي العلوم. سلام.